يجتمع المؤمنون يوم القيامة فيقولون لو استشفعنا إلى ربنا حتى يريحنا من مكاننا هذا، فيأتون آدم فيقولون أنت أبو الناس، خلقك الله بيده وأسجد لك ملائكته وعلمك أسماء كل شيء، فاشفع لنا عند ربك حتى يريحنا من مكاننا هذا. فيقول لست هناكم، ويذكر ذنبه فيستحيي. فيقول آدم ائتوا نوحا فإنه أول رسول بعثه الله إلى أهل الأرض. فيأتون نوحا فيقول لست هناكم، ويذكر سؤاله ربه بغير علم فيستحي. فيقول نوح ائتوا إبراهيم، فيأتون إبراهيم فيقول لست هناكم. ائتوا موسى عبدا كلمه الله وأعطاه التوراة، فيأتون فيقول لست هناكم، ويذكر قتل النفس بغير حق فيستحي. فيقول موسى ائتوا عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فيأتون فيقول لست هناكم. ائتوا محمدا فإنه عبد قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، فيأتونه. فيقول الرسول صلى الله عليه وسلم فإذا رأيت ربي وقعت ساجدا فيدعني ما شاء الله، ثم يقال لي ارفع رأسك يا محمد وقل يسمع واشفع تشفع، ثم أشفع فيحد لي حدا فأدخلهم الجنة، ثم أشفع فيحد لي حدا فأدخلهم الجنة، ثم أقول في الرابعة ما بقي في النار إلا من حبسه القرآن.